الله حبانا بالأخ والصديق والقائد محمد بن زايد. وقفتك ومواقفك ومتابعتك وكلماتك وطنيا وإنسانيا محليا وعالميا ستبقى مسطرة في تاريخ دولة الإمارات، مفخرة لنا جميعا. ما توفيك المعاني والحروف يا زعيم المرجلة في كل حال، لك مواقف مثل ما حز السيوف، حازم بعزمك إلى حد المحال. معدنك صافي وما تغلبك الصروف، قايد وإنسان وأصبح للمثال. نعم بو خالد وما مثلك نشوف، واحد وتغني عن آلاف الرجال. أتذكرني بيت قاله يدك أيام العرضة في الميدان وهو على حصان، يا شيخ تكفى الهم والأحزان، ما مات من خلف ولد، الحمد لله أني معانا زايد.